السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قصيدة بعنوان يا أبا عبد الله مشبب. إناس تصاحبهم بحياتك، فمنهم تعاني وتتغلب. إناس تصاحبهم بحياتك، فمنهم تعاني وتتغلب. ونادر صحبتهم شرف، ونادر صحبتهم شرف يعلو كأبي عبد الله مشبب. تجفو القلوب تجفو القلوب كرها لمن يتعبها وإن كان غريبا، وتدنو حبا ولهفة لصاحب الأخلاق، فمنه تتقرب. جعلت فداك يا أبا عبد الله، وإن طال الزمان، فأنت ذهب، والذهب لا يصدأ ولا تراه يتشطب. وكم عرفنا وصاحبنا، والأقدار أبعدتهم وأبعدتنا. وكم ذا لسان حقود فرق بين المحبين وتسبب. أنت من طبت، فأنت المعالج بطيب أخلاقك. ويأبى قلبي يعالجه غيرك، فيعثو فيه ويتطبب. فأنت تاج متربع على رأسي، فأنت تاج متربع على رأسي، يحلو لي أن أضعه. ويعلم الله إني صادق، لا لأجل أخذ أو مطلب. أطال الله بعمرك، وبلغك بجميع أولاد أحفادك. تعجز قوافي الشعر مهما أمدحك، فوالله تتعب. تعجز قوافي الشعر مهما أمدحك، فوالله تتعب. يا أبا عبد الله مشبب. شعر وإلقاء خالد بن عبد اللطيف الزريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قصيدة بعنوان يا أبا عبد الله مشبب. إناس تصاحب